السلام عليكم الغزالات، ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما العادة دائما كنحاول انني نشارك معكم سواء المشتريات، سواء les vidéos، او الطريقة ديال التحضير، ولا les astuces، الاثمنه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم التزيين ديال هذا الصابلي، كذلك les moules من كناخذهم، ومجموعة ديال الافكار اللي غتعرفوها معايا، وثمن البيع كذلك. ما عليك الا تسجلي الفيديو، تبقاي معايا حتى الاخير ديال الفيديو، كذلك le partage maximum باش تدعموني ونعرف بان هذا المحتوى كيعجبكم، les commentaires والقليبات، ونمشيو على بركة الله باش نزوقوا هاد les sablés. كيف ما شفتوا معايا هنايا هاد les moules البنات ديال هاد nounours ات، سواء الكبار او الصغارين، كذلك هادو ديال les cadres، كذلك هاد les cadres هادو هنايا les mini، وكذلك هاد les tapis كاملين خديتهم من امازون. هادو البنات زوينين هاد les tapis بالنسبة les sablés، كتصايبي بهم كيجي بحال الحراره، بحال الشغل ديال تريكوت، بحال من كيجي زويون. خديتهم من امازون البنات. هنايا صايبت هاد les noursons هادو، السيدة كانت باغية le thème en beige و le marron و ال doré، donc صايبت nounours ات بال marron، صايبت هاد les mini cadres بالابيض ودرت لهم الجوانب بال doré. كذلك ال doré حتى هو البنات la couleur alimentaire اللي ديال ال doré حتى هي خديتها من امازون. تقدري تاخديها من بزاف ديال البلايص، اولا تقدري تاخدي غير البودر وتضيفي لها واحد. ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة اللي كنديرها ملي ما كنلقاش le gel. Donc هنايا البنات درتهم بحال هذا الشكل، حاولت انني ندخل شوية ديال الابيض، ما يبقاش غير ال marron وال beige، وفي نفس الوقت ال doré باش يعطيهم واحد الجمالية. هنا البنات انا كنحاول انني نشارك معكم الطريقة ديال التزيين ديالي، وكل واحد كياخذ يدير اللي بغا، ولكن des fois كتبلوكاي، ما كتكوني تخدمي شي حاجة وكتبغي شي هكا شي فكرة اللي كتكون زوينه. داكشي علاش كنقول لكم ديروا سجلوا الفيديو، الا وقفتي عليه كتلقاي، واخا يكونوا الالوان مختلفه، المهم الفكرة كتبقى وحده. Donc هنا البنات هذوك les cadres خديت الاسم ديال المولود وطبعت الاسم ديالو، يعني كل كادر فيه حرف، وغادي نديرهم بال doré باش يكون un rappel ديال le cadre ويجي زوين. كذلك هنايا بحال هذا الشكل كاينين واحد اخرين اللي غادي ما نديرش فيهم les lettres بحال هذا الشكل، ما غاديش ندير فيهم الحروف ديال ال bébé، غادي ندير فيهم شكيل واحد اخر باش يجي زوينين وما يجيش كلشي chargé. هنا البنات اللي ما عندهاش هاد الطوابع ديال les alphabets تقدر تكتبهم، يعني يكون des cadres واحد اخرين اللي كيخرجوا هكا كيتقطعوا وتلصقيهم في هاد les cadres على هاد الشكل هكا، يعني غير تلصقيهم، ما كتطبعيش بهم. هنا الشكل الثاني البنات خديت واحد les papillons صغيورين ودرتهم في الوسط ديال les cadres باش غادي نزين بهم des autres sablés، يعني ما يكونش عندي كاع les sablés بنفس الشكل وما يجيش كيف ما قلت لكم chargé. La base ديال الصابلي درتها في le beige، ما درتهاش بيضة باش ما تجيش دايره. خديت غير شوية ديال le marron وضفتو للابيض باش يعطيني هذاك le beige اللي هو clair كيجي زويون. وخديت هاد les moules de silicone بحال هاد الشكل، طبقت عليهم la pâte وحاولت انني نضغط عليهم شوية باش يخرج لي مزيان هذاك le motif. كيف ما شفتوا هنايا البنات كتجي زويونه، انا قلعت لكم le flash باش تشوفوا، وقطعتها على الشكل ديال الصابلي. هنا الصابلي كانت عندي 20 حبه، كل شكل درت منه 4 ولا 3، يعني على حسابك انت. انا كان عندي 4 ديال الاشكال، كل واحد درت منه مجموعة باش يجيو مختلفين. تقدروا ديروهم حتى simple، ولكن كيبقى الثمن، كل ثمن كيختلف على حسب الشكل. يعني يقدر الا كنت درت لها هاد le sablé غير ب la pâte simple ما غاديش نحسبوا لها غالي بزاف، اما هي بغات يعني les détails. يعني دائما كنقول لكم ان الانسان كيبقى على حسب les détails. كاين السيدة اللي تقول لك انا ديري لي صابلي غير simple ولكن فيه السمية ديال ال bébé وفيه واحد الديكور هكا اللي يجي زويون. كاين اللي تقول لك لا اختي، انا بغيت هاد الشكل وهاد الشكل، يعني غضطري انك تكوموندي داك le moule، واخا ما يكونش عندك خصك ديريه، وفي نفس الوقت واخا هو هذاك le moule راه غادي يبقى لك bien sûr، ولكن واخا هكاك راه غادي تحسبي شوية العذاب ديالو والخدمة ديالو et tout. شوفوا البنات كي كيجي الشكيل ديالهم. هنا في نفس الوقت كلشي يعني موجداتو، كنجي باش انني نطبق la pâte à sucre نحطها على الصابلي. بالنسبة للبنات الصابلي اللي سولتوني عليه اولا اللي نزلته لكم قبل، راه كيجي خطير اكثر بالنسبة لهذا النوع ديال les sablés، يعني اللي هما personnalisés اولا هكا كبارين، كيجي خطير البنات. غير سيو، غنطاقي لكم الفيديو ديالو اللي مازال ما شافتوش. وهنا البنات كنلصقهم، كنخليهم شوية ينشفوا، عاد كنمشي نحط عليهم كل شكل، كنحط عليه اللي بغيت. بحال هذا حطيت عليه le cadre بالحرف ديال ال bébé، وغادي ندير ال nounours غادي تنلصقو، عاد ندير فيه العوينات هكا كحلين، وكنلصق واحد هذاك nounours اولا الدبدوب كنلصقهم هاد الجانب، كيجي بحال هكا البنات. كنعاود اي حاجة كانت ضاعت ولا كنولي نديرها اخر لحظه. هنا كنخلي هذا النوع ينشف وكنمشي نكمل يعني نكمل الاخرين، كل واحد غادي نكمل له الشكل ديالو، يعني نحاول انني نبدل بيناتهم باش يجيو زوينين. كيف ما شفتوا هذا الشكل درتو بحال هكا، هذا درت له هاد les alphabets يعني واحد مورا واحد، وحدين الاخرين درتهم متخالفين ايماد. Donc كل شكل درتو على حسب، كاين اللي درت فيه غير nounours ودرت فيه هادوك les cadres اللي فيهم des papillons بحال هذا الشكل. المهم كيبقى داكشي على حساب كل، يعني انت ولا الافكار ديالك، انت ولا شنو بغيتي ديري. هي السيدة كتعطيك غير واحد الفكره، كتقول لك انا بغيت هاد les couleurs وبغيت هاد الشكل، اما la déco انت كتلعبي على حساب اللي بغيتي انت، وشحال ما زوقتي شحال ما كان المنظر زويون، شحال ما كثرتيش les couleurs عاوتاني كيجي زويون، شحال ما بقيتي في واحد le thème اللي هو soit foncé كلشي foncé او لا clair كلشي clair، باش يجي داكشي زويون ويجي منظر. هنا البنات هو الشكل ديالهم كيجي بحال هكا. ثمن البيع البنات انا حسبتهم لها هاد النوع ديال هاد les sablés الواحد، راه الكبارين ماشي الصغار، حسبتهم 3 euros la pièce، كيكونوا كبيورين. كديروا لهم les sachets ديالهم كل وحده بال sachet ديالها، ما وريتهم لكم ال sachet parce que صيفطتهم للسيده، وال sachet بلعتهم بواحد le ruban اللي هو doré و le marron. يلاه البنات ما تنساونيش عافاكم تسجيل الفيديو، le partage le maximum، واللي مهتمة بالنوع ديال هاد الصابليات والشي les magnums وهاد الشيء ديال البريستيج تخليها لي في ال commentaire، ننزل لكم فيديوهات بهذا النوع بالثمن بكل شيء. ما تنساونيش عافاكم le partage de vidéo القليب و les commentaires، ونتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد.